والسلام عليكم. تدابور نبروك واشركم من المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن. أنا اسمي قنفودي حمزة، مهاجر من الديار الأوروبية. فوالا أنا جيت للمغرب باسكو كاين واحد نسيبي كان توفى الله يرحمه، وجيت الجنازة ديالو كلشي عادي نورمال. ملي جيت نولي لبلجيكا مالوروزمون لو 2 مارس بلعو علينا الحدود، فهمت؟ وفي الموا د مارس كانت عندي واحد جوج تاع لي فيزيت انويال عندي ميدسان سبيسياليست، عندي مشاكل تاع الصحة ديالي. بون بقيت هنا، تزاد عليا الحال، تزاد بزاف، دخلوني اون يورجونس لو 14 افريل هنا لا كلينيك بادر او جدة. هوروزمون دون المالور جي تخوفي لو بيان، باسكو جو تيان دابور ا رومارسي لا كلينيك بادر باسكو ايل ما اسيستي. جو تيان رومارسي مدام شيروجيان دكتور حروتي، دكتور زهير. جو تيان رومارسي البيرسونيل تاع لا كلينيك بادر او جدة، زعما هوروزمون بور مو جوجا. انا ما فهمتش هاد لا ديسيزيون يونيلاتيرال اللي دات هاد الحكومه. نورمالمون حنا مغاربه جايين من اوروبا، جينا لبلادنا خصهم يخليونا نخرجوا. انا ما فهمت والو. نورمالمون هاد لا ديسيزيون كون تي بخون اون ديسيزيون كوم سا عندها توجور دي زيفي سكوندير، وهما اينو با كومبوزي مع لي بروبليم تاع الجاليه المغربيه. علاش حنايا ما يخليوش كاع الناس اللي كيبوف جيستيفي دين كارونتيتي ولا دين كارت سيجور تاع لوروب يخليهم يكيتيو الماروك يوليو للديار ديالهم؟ باسكو راهم يكريو دي كونفلي سوسيو فاميليو. انا باغ اكزومبل انايا مخلي مراتي ولادي متشردين صايمين بوحدهم، انا هنا مرمي، ماشي مرمي هوروزمون جو سوي بخي سوي بيان سواني ايسي في لا كلينيك باد على ليميت سي ما دوزيام فامي الحمد لله نشكرهم. ولكن ما فهمتش هاد لا ديسيزيون. نورمالمون خصهم يخليونا نوليو لبلجيكا، اللي فرنسا يمشي اللي فولندا يولي بحالو. انا ما فهمت فين المشكله. والطياره اللي طردنا حنا تجي من المغاربه اللي راهم عالقين في اوروبا. كاين بزاف المغاربه مساكين مشاو بور دي زافير ولا شي حاجه وراهم بلوكيين. انا ما فهمتش. انا من هذا المنبر جو لونس ان ابيل السي العثماني وزير الاول والسي بوريتا وزير الخارجيه هو المسؤول على المغاربه اللي في اوروبا باش يشوفوا حالتنا وي غوفيان سوغ سا ديسيزيون. باسكو هاد لا ديسيزيون تي ديسيزيون واش غادي نقول كاتاستروفيك. دروك حنا رحنا هنايا بوحدنا متشردين. انا نعرف واحد صاحبي جا على سيمانه مسكين وخلى المراه ديالو وخلى ولادو تما وبار مارشونس بوغ لوي جا مع لا كارت دو بون. بقات المراه ديالو حاصله تما وهو هنايا ضيع الخدمه ديالو. انا ما فهمت والو. نطالبوا من هاد المسؤولين يغوفيان سوغ سا ديسيزيون ونطالبوا من جلاله الملك اللي يقدر يدخل في هاد الملف ويخفوا علينا ويخلونا نمشيو نصوموا رمضان مع ولادنا وي دوف با امبيشي لي موفمون كوم سا. انا ما فهمت والو. علاش انا سوي داكور كو الحكومه يبخون سات ديسيزيون اكوز لا بانديمي اكوز لا كوفيد 19 متافق مع 100% راهم في المسؤوليه سون ريسبونسابل لا سونتي تاع المغاربه. Je suis tout à fait d'accord. Mais quand tu prends une décision, il y a toujours des effets secondaires. Et tu dois composer avec les problèmes des gens. Ils n'ont pas fait ça. Ils ont pris une décision collatérale comme ça, unilatérale, et puis c'est fini. Non, ce n'est pas comme ça qu'on dirige un pays. Ce n'est pas comme ça qu'on prend les décisions. Pour le moment, on a mis 2 euros pour régler les problèmes des magasins ou des restaurants, pour aider les gens qui travaillent. Nous devons les aider autour de nous et régler les problèmes. Nous devons aller à l'Europe. Nous avons une maison, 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 une pour le moment, des fuites dans la maison. Je dois entretenir ma maison, une pas mal de choses. Et on est bloqué. Ou les gens qui ont la flou, les gens qui ont la flou, les gens qui ont la flou. Voilà. En tout cas, la chance d'y aller, c'est la clinique Badr. Et à la clinique, je la recommande à tout le monde. J'ai été hospitalisé en Europe et je tiens à remercier tout le personnel de la clinique Badr. Voilà. Et je demande au gouvernement de revenir sur cette décision-là. Parce que la décision, elle ne tient pas la route. Nous sommes chargés de l'Europe. Nous sommes chargés de l'Europe. J'ai réservé 2 fois le billet et 2 fois ils l'ont annulé. La dernière annulation, le 13 avril. كنت كانت وملي تويفلاي ولا جيتر قالوا لي مسيو حنايا اون فو بيان فونيغ او ماروك فو ريكيبيري فو اي لي زوط مي البروبليم سي الماروك يا فيرمي ليسباس ايريان دون لي دو سونس سا سي با نورمال سا خصو كونت اون بخون ديسيزيون اون دوا توجور اتيديي لي زيفي سكوندير و دي دير افيك دي ديروغاسيون خليونا نخرجو
Parce qu'ils sont responsables et sont occupés pour le moment à créer des dégâts sociaux, des dégâts familiaux, pas mal de choses. Et voilà, d'où la domestique m'a marmillé le ouen. Comment il va faire? Alors j'ai essayé par tous les moyens parce que quitter le Maroc, parce qu'on a des problèmes là-bas. C'est nous les. عندي دوك الدواء، عندي مشكلة مع الدواء، الدواء كمل لي، ألو كيس كيل فو فير؟ خصهم يصيفطوا لي الدواء مليح، باسكو سي با الميم دوزاج، المغرب فيه الدواء، ولكن تما عندي الدواء ديالي خصو يكون ان سارتان دوزاج، فهمت؟ اي ساكوت شير، هنا في المغرب ساكوت شير، لا كوت موان شير، وانا جيب با انا المرض اللي عندي ما خصني الدواء جينيريك، خصني الدواء بروميير كاتيجوري، ألو كيس كيل فو فير؟ كومون فا فير؟ Alors, je demande au Premier ministre, la loi Khajia, ou la chef Misoul, je vais voir la chihali. Mais qu'il soit autour d'une table, il y a une machine qui est à la jalie, elle est à la hasla, elle est à la droite.